السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائنا مشاهدي ومستمعي لايف يوتيوب في كل مكان. بيراميدز يفتح خزائنه لإغراء ثنائي الأهلي، ما القصة؟ يستعد بيراميدز لتدعيم صفوفه بصفقات من العيار الثقيل للاستمرار في المنافسة على جميع البطولات هذا الموسم، وحقق بيراميدز الموسم الماضي لقب دوري أبطال إفريقيا ولقب السوبر الإفريقي هذا الموسم ولقب بطولة نص الدنيا بالإنتر كونتيننتال. بيراميدز نصب شباكه حول نجمين من الأهلي تنتهي عقودهما بنهاية الموسم الجاري، أي أن التعاقد معهما سيكون ببلاش دون دفع مقابل مادي للأهلي. النجم الأول الذي يرغب بيراميدز في التعاقد معه هو المالي أليو ديانج لاعب وسط الأهلي، والذي يجد ترحيبا كبيرا من قبل يوروتيتش المدير الفني للفريق السماوي، والذي يعتبره أفضل لاعب وسط دفاعي في مصر. فيما يأتي اسم أحمد عبد القادر في المرتبة الثانية، ويرى بيراميدز أن التعاقد مع عبد القادر سيكون مكسب كبير للنادي لما يتمتع به مهاجم الأهلي من مهارات فنية وبدنية عالية. إدارة بيراميدز تواصلت مع وكيل ديانج وعرضت دفع 2 مليون دولار في الموسم بعقد يمتد لمدة 4 مواسم قادمة، وكمان مليون دولار كمنحة توقيع خارج العقد. كما عرضت على عبد القادر الحصول على مليون دولار في الموسم وبعقد يمتد لمدة 4 مواسم ومليون دولار منحة تعاقد. ديانج يرغب في الاستمرار بالأهلي في حال الموافقة على شروطه المالية بالحصول على 2 مليون دولار أي ما يقرب من 100 مليون جنيه مصري، وينتظر موقف الرد النهائي من الأهلي قبل البت في عروض بيراميدز. عبد القادر أبلغ إدارة بيراميدز أنه يضع الأهلي خيارا أول، وسيقوم بالتجديد للأهلي في حال الموافقة على شروطه المالية بالحصول على 40 مليون جنيه في الموسم، وفي حال عدم الموافقة على طلباته يومها يمكن الحديث عن الانتقال لبيراميدز. فهل تنجح إدارة بيراميدز في التعاقد مع نجمي الأهلي أم تكون لإدارة القلعة الحمراء رأي آخر؟ دعونا نراه.